السلام عليكم خديجة. المهم كنصيفط لك هذا الفيديو باش نوريك هادشي كيفاش طلع غزال ما شاء الله، ما عندي ما نقول، صراحة عجبني هادشي ما شاء الله عليك. الكلمة درتي معايا الكلمة، صيفطتيهم ليا مع مول الكار، انا كنعيش في فرنسا، جاتني الامانة حتى لعندي مع مول الكار، فرحانة، الالوان مبهجه، الخدمة متقونه، la qualité زوينة ديال الثوب، ما كاينش اللي ما كيدخلش عندي وما كيحماقش عليهم. شكرا الحبيبة ديالي، والهلا يخطيك وبارك الله فيك والله يسر امرك. شكرا على المعاملة، شكرا على الكلمة، شكرا على اي حاجة درتيها معايا، والله يجعلها معرفة خير. يلا الحبيبة ديالي، نهارك مبروك. السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ عندي عاوتاني هذا الدورة في الكحل رائعة ما شاء الله تبارك الرحمن. انا كنوريكم اللوان اللي فيها بهجة وزوينه، اللوينات ديالها زوينين زوينين ما شاء الله تبارك الرحمن. الناس العشاق الكحل اللي موصيني على الكحل، هانا جبت لكم، جبت لكم دوره كبيرة وزوينه فيها 4 ديال المخيدات بحال هكا طوال، كاينين 2 من هاد الزواقه و2 من هاد الزواقه، وكاينين 4 كاريين بحال هكا، و14 خديه مخيطه مصيبة بحال هكا بالنسال والقالون والمجدول. ها انتم كنزومي لكم كيفاش دايرة. وكاينه 13 متر طلميطه rouleau تفصليها على العبار اللي عندك بحال هكا، 13 متر rouleau. كنقول في هاد الدورة هذه 1700 درهم. اللي مهتم بها وباغيها، نمره التليفون ديالي 06 54 05 34 30، المدينة مدينة كازا، وكنديروا الارسال داخل المغرب او خارج المغرب. مرحبا بالجميع والله ييسر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ بخير، نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهذا المطروز الرائع ما شاء الله تبارك الرحمن، اللون ديال bleu jean. شوفوا معايا، درت لكم اللون في اللون، شي حاجة زوينة شي حاجة qualité. درت ليه النسال بال délavé الذهبي وال galon والمجدول، واللي مهتم بهذه الدورة راها رائعة ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها 4 ديال المخدات طوال و4 ديال المخدات كاريين، وفيها 10 ديال الخدادي مخيطين مصيبين، وفيها 13 متر rouleau تتفصلوا على العبار اللي عندكم. الثمن ديالها 1400 درهم. اللي مهتم بها وباغيها راه كنديروا الارسال داخل المغرب وخارج المغرب. اللي مهتم بها وباغيها، نمره التليفون ديالي 06 54 05 34 30، مدينة كازا. ومرحبا بالجميع والله ييسر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله.